أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عين ألف حاء ألف قاف ألف كاف ألف شين ألف يا ألف صاد ألف لام ألف لام ألف نون ألف زا ألف طا ألف دال ألف تا ألف فا ألف ميم ألف واو ألف ها يا عين يا خا واو قاف را كاف را شين يا با ها دال يا سين ثا ميم تا را لام ميم قاف واو كاف لام قاف لام با ها قاف دال فا يا ها واو دال نون ذال را قاف واو ميم كاف ألف نون با عين دال
را جیم سین را یا با قاف ألف لام را جيم لام غين يا ألف واو قاف عين با لام غين نون فا سين خا لام تا كاف تا با غين ضاد با نون ميم واو تا تا جيم را يا ألف غين نون يا تا عين با دال ألف ظا لام ميم طا را فا كاف عين نون دال ها را ألف تا ها ألف ثا يا ميم كاف نون تا ميم ألف فا ألف كاف يا قاف ضاد يا عين ذال ألف با با سين با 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 ها يا
جيم